يضرني كلام لوزير العدل، هذا الكلام الذي أعتبره أكبر إهانة للمرأة المغربية. هذا الوزير أهان المرأة المغربية وأساء في حقها أيما إساءة، وترك الآخرين يستهزئون بنا ويسخرون منا. ذلك عندما قال بأنه اللي بغى يمشي مع شي وحده ولا جوج شغلو هذاك. منين قال عاوتاني بان الرجل المغربي غادي يتم غادي وتابعينو 20 دري، بمعنى ان هذا السيد زنا مع 20 مغربيه. تصوروا معي الى نذاله هذا الكلام وخسته وحقارته، وان قائله لا يحترم مشاعر المسلمين. هذه الكلمه بينت ان هذا الشخص ومن على شاكلته من الحداثيين الذين يسعون الى تغييب شريعه رب العالمين من على فوق هذه الارض، اللي قال لك غادي نغيروا التاريخ ديال المغرب، اساء الى المراه المغربيه وخلى الاخرين كيضحكوا علينا. ولكن للاسف، اين هي المراه المغربيه الحره اللي غادا تدافع على الكرامه ديالها وتدافع على الشرف ديالها، اللي هذا الوزير اللي ما كيحترم حتى شي واحد ويتعالى على كل احد، ترك من يطعن في نساء المسلمين في هذا البلد ومن يسخر منهن؟ هذا الوزير الذي قال هذه الكلمه جعلت اخرين يستهينون بالمراه المغربيه.